بتبتدي قصتنا وهي قاعدة في البار تكلم نفسها، ايه الدوشة دي؟ انا لو كنت اعرف كده كنت قعدت في البيت خلصت اللي ورايا. ومرة واحدة بيظهر غيان على خشبة المسرح وبيقدم فرقته وبيقول ان دي اول مرة فرقتنا هتغني النهاردة. وهي قاعدة عينيها زغللت اول ما شافته، وبيبدأ غيان يغني ويبدأ ويقول يا عيني يا ليل يا عيني. وبتكون وهي مركزة قوي معاه وبتبدأ تعجب بيه وبصوته المميز، وبتقول لنفسها هو ده. وتقول لصاحبتها نانا انا عاوزة اتعرف عليه، انا شكلي حبيته من اول نظرة، تعرفي تجيبي لي رقمه؟ ونانا ما كدبتش خبر، واول ما الحفلة خلصت راحت لهون وقالت له ممكن تديني رقمك، صاحبتي معجبة بيك جدا عاوزة تتعرف عليك، اول ما شافتك قلبها دق 3 دقات. وولي واقفة بعيد عن غيان متابعها وبيسبي لها. وبتحكي وولي وبتقول من هنا بدأت قصتنا، كنا اسعد اتنين في الدنيا وحبينا بعض قوي وقضينا مع بعض اسعد ايام حياتنا، ومع مرور الوقت بقينا زي روميو وجوليت وعنتر وعبلة وعشنا اجمل ايام حياتنا. وافتكرت ان علاقتنا هتستمر الى الابد ولكن انفصلنا. وبتطحن نانا وبتقول لها هو انتم حصل بينكم مشاكل؟ انا حاسه ان انتي كبرت الموضوع قوي. ووري بترد عليها انا بتكلم بجد، كل شيء انتهى. بترد نانا عليها هو عرف عليكي واحدة تانية ولا ايه؟ بترد ووري لا مفيش الكلام ده، بس خلاص ما بقتش قادرة اكمل معاه. ردت عليها نانا اكيد الفلوس السبب، انا عارفة انه كان فنان فاشل ومعتمد عليكي في المصاريف. ترد عليها ووري بصي انا مش عارفه، بس اللي انا فاهماه اننا مش عاوزين نشوف بعض تاني. نانا بترد عليها انا مستغربه قوي، انا كنت فاكره انكم مش ممكن تسيبوا بعض بعد كل ده. بترد وري انا بيتهيألي ان كده تمام قوي، احنا اتقابلنا 5 سنين مع بعض. بترد عليها نانا طب هتعملي ايه دلوقتي؟ انتوا لسه عايشين مع بعض في نفس البيت؟ بترد وري لسه مش عارفه. وبيخلص الكلام على كده. ترجع وري البيت، اول ما بيخش البيت بتسمع دوشه، فبتلاقي هون بيوزع في عفش البيت على اصحابه. دخلت وري عليه وقالت له انت بتعمل ايه؟ انت ازاي هتديهم الترابيزه دي؟ انت ازاي ما خدتش رايي؟ بيرد هون عليها انت محتاجاها في ايه يعني؟ بتسكت وري لحظه كده وبعدين بتقول له بس احنا كنا جايبينها مع بعض. وبعدين بتنفعل وتقول له انت عارف ان هي ماركة على الاقل كنت نزلتها على اوليكس وبعتها وقفشت قرشين حلوين. هون بيتعصب عليها وبيقول لها انت كل حاجة عندك الفلوس ويزقها. هون قال لها هو انت زعلانة قوي ليه كده؟ وبيظهر واحد من الرجالة اللي جايين ياخدوا الترابيزة وبيقول لها هون خلاص يا معلم ناخد احنا دي. وري بتقول له انت مجنون؟ تاخد ايه؟ سيب الترابيزة مكانها. بيشدها هون من ايديها وبيقول لها اسكتي انت دلوقتي. وري بتقول له انت مجنون؟ تاخد ايه؟ سيب الترابيزة مكانها. بيشدها هون من ايديها وبيقول لها اسكتي دلوقتي. وبيقول لصاحبه انا قلت لك خدها وامشي بقى. وبيكون هون جايب ترابيزه صغيره كده وبيقول لها احنا ممكن ناكل ونشرب الشاي على دي، حلو هتمشي الدنيا. وانت برضو يا وري المفروض ترمي كل اللي انت مش محتاجاه علشان لما تيجي تنقلي تكون الدنيا خفيفه معاكي. وري بتتعصب وتقول له انت صح انا فعلا لازم ارمي كل حاجه. وبتجري على صندوق الذكريات وبتفتحه وبتبدا ترمي الهدايا اللي هو كان جايبها لها وتقول بصوت عالي ارمي دي وارمي دي. وبعد ما هديت كده قعدت مع نفسها وقالت انا لازم اسيب له البيت وامشي في اسرع وقت. وبنيجي تاني يوم وبيجي لهم صاحب البيت ويقول لهم انا اخدت قرض من البنك بضمان اني مأجر الشقه ومش هقدر ارجع لكم فلوس التأمين الا بعد سنه او 6 شهور على الاقل. ووري وهون بيبصوا لبعض وبيسيبهم صاحب البيت ويمشي. وبيقوم هون يقف ويبص لوري ويقول لها سواء في قرض او لا انا اخدت القرار، انا هديكي كام يوم تفكري وتشوفي هتروحي فين وتعرفيني هتمشي امتى. وري بصت له وقالت له انت بتطردني؟ طب انا عاوزه التأمين بتاعي بقى. هون بيقول لها تأمين مين يا متأمين؟ انت نسيتي انا دافع اكتر منك ولا ايه؟ وانا معيش فلوس هجيب لك منين؟ وري بترد عليه بصوت عالي هو انت عاوز نخرج من البيت من غير اي فلوس؟ لا انا ماليش فيه لازم تتصرف. هون بيرد عليها ببرود بصي انا ماليش فيه، تروح تقعدي عند صاحبتك، تروحي تقعدي في لوكاندا اتصرفي. وري بترد عليه بصوت عالي اقعد فين يا اخويا؟ لوكاندا مين يا ابو لوكاندا؟ ما تقولي اقعدي في الشارع احسن. وراحت مدياله قلم في بنيه وروقت عليه. هون بصوت واطي بعد ما خد على دماغه يعني ايه مفيش حل. وري ردت عليه اعمل وري ردت عليه اعمل اللي تعمله، انا مش ماشيه، لا تديني فلوس التأمين لا تخلع انت من هنا. وراحت داخله اوضتها ورزعت الباب. وصاحبنا اتفزع من الخبطه وحط لسانه جوه بقه ولم نفسه. وري دخلت اوضتها مسكت تليفونها وفتحت اليوتيوب وقالت اشغل قناه موزة انمي واروق دماغي بلا وجع دماغ. وري دخلت اوضتها مسكت تليفونها وفتحت اليوتيوب وقالت اشغل قناه موزة انمي واروق دماغي بلا وجع دماغ. طلعت على السرير وبدأت تكلم نفسها هو انا كنت مجنونه ولا ايه؟ ازاي فضلت قاعده مع الراجل ده 5 سنين؟ انا شكلي كنت ملبوسه، انا اللي اتسهلت معاه.
طلعت على السرير وبدأت تكلم نفسها، هو انا كنت مجنونة ولا ايه؟ ازاي فضلت قاعدة مع الراجل ده 5 سنين؟ انا شكلي كنت ملبوسة، انا اللي اتسهلت معاه. المفروض ما كنتش سكت له من البداية، المفروض كنت وريته العين الحمراء، ما كنتش اعرف اننا هنوصل لكده، كان لازم اخد بالي من الاول. وتفضل تكلم في نفسها لحد ما بتروح في النوم. تصحى الصبح تروح الشغل وبتقعد على المكتب تكمل كلام في نفسها، وتقول لنفسها انا لازم اشوف لي اوضه ايجار في اي مكان، وتقول لنفسها انا لازم اشوف لي اوضه ايجار في اي مكان، علشان هو لو ما خرجش من الشقه وانا خرجت. بتفتح انستا باي تشوف معاها كام في الحساب، بتلاقي معاها 500 جنيه. بترجع تاني تقول لنفسها هو انا كنت فين ده كله؟ ازاي ما كنتش بحوش فلوس؟ ازاي ما عملتش حساب الزمن والدنيا والايام؟ وبتمسك تليفونها وتقلب فيه وتشوفها ترن على مين ولا تكلم مين يسلفها فلوس. قاله ازيك يا جوجا عامله ايه؟ بقولك ايه، اختك مزنوقه في قرشين، ما تفكها عليها، الله يكبر بخاطرك. جوجو بترد عليها والله يا اختي كان على عيني، طردوني من الشغل، لو معاكي انتي اديني. ومن مكالمة لمكالمة لحد ما بتكلم صاحبتها اللي اسمها يونغا وبتقول لها مساء الدلع على عينك الحلوين، انا كنت سمعت انك بتدوري على حد يسكن معاكي بالنص. بترد عليها يونغا انا فعلا لقيت حد بس لسه ما ادانيش الاوكي، لو كده هكلمك. بترد وري عليها خلاص تمام، وبرضه القريب اولى من الغريب ولا ايه؟ احسن ما تقعدي مع حد ما تعرفوش. بترد عليها يونغا خير ان شاء الله ربنا يسهل، وبتقفل معاها المكالمة. وري ماشية بتكلم نفسها لو الموضوع ده يتم واسكن مع يونغا، وهي سرحانه بتخبط في ست مديحه المديره اللي بتقول لها بصوت عالي وهي رافعه حاجبها لفوق انت كنت بتعملي ايه يا استاذه وري؟ انت سايبه الشغل وبتكلمي في التليفون؟ ده انت يومك اسود. وري بترد عليها انا اسفه انا عندي شويه مشاكل والدنيا بايظه معايا خالص. مديحه بتبص لها من فوق لتحت وبتقول لها ايه اللبس اللي انت لابساه ده؟ انت شغاله في شركه ازياء ولا ايه بالظبط؟ فهميني. بترد عليها وري انا اسفه انا نزلت من الشقه النهارده مستعجله ومن المشاكل اللي عندي ما ركزتش انا لابسه ايه، انا اسفه. مديحه ردت عليه انا مش بتكلم عن النهارده وبس، وسابتها ومشيت بعد ما وصلت ليها بقرف وقالت لها ايه القرف ده؟ بترد وري عليها في سرها هي مش ناقصاك انت كمان ست حربايه. تليفون وري بيرن وبتجري من الفرحه، ده اكيد يونغا اكيد يونغا. الو الانسه وري معايا؟ وري بترد ايوه مين؟ يونغا معايا. المتصل بيرد عليها اللي انا بتصل بخصوص الاقساط اللي على حضرتك اتاخرت عن الدفع لازم تدفعي الاقساط في اقرب وقت. وري بترد عليه ماشي ماشي تمام، وقفلت المكالمه. وبتكلم نفسها وبتقول اليوم ده ايه القرف ده؟ ايه الناس دي؟ مفيش حاجه عايزه تظبط. وبترجع من الشغل وبالليل بتخرج تروح الكافيه تقعد مع صاحبتها نانا وبتقول لها هو بيتصرف وكأن المفروض انا اللي لازم اخرج من الشقه. ونانا بتقول لها ايوه صحيح انت تعملي ايه؟ انا قلقانه عليكي قوي. وري بترد عليها الحيوان ازاي خدعني الفتره دي كلها وانا ما خدتش بالي. ناني بترد عليها هي الدنيا كده لازم نعاشر الناس فتره طويله علشان نعرف حقيقتهم، وعلى اي حال هو مش معاه فلوس يديكي تامين، انت ليه بتفكري انك تسيبي البيت؟ وري وانا هعمل ايه يعني؟ انا ما قدرتش اعيش معاه تاني. نانا بترد عليها ليه؟ عيشي معاه وخلاص لحد ما تاخدي فلوسك على الاقل. بترد وري ازاي يعني اعيش معاه بدون مشاعر ولا احاسيس؟ نانا بترد عليها كانه شريك سكن وخلاص، وبيشربوا نسكافيه لاتيه وكل واحد بيروح لحاله. وبترجع وري للبيت وتعمل خط في نص الشقه علشان تقسمها نصين، وبيرجع هون البيت واول ما بيدخل بيشوف الخط بيقول لنفسه ايه الخط ده؟ وبتخرج وري من الغرفه وبيشوفها هون بيقول لها انت لسه ما خدتيش حاجتك ومشيتي؟ بترد عليه وري وبتقول له ما مشيتش انت ليه؟ هون بيرد عليها انا قلت لك قبل كده 100 مره اني مش همشي، وبعدين ايه الخط ده؟ وري بترد عليه من هنا ورايح كل واحد يقعد في النص بتاعه، والكلام ده هيتنفذ لحد ما ينتهي العقد وياخد فلوس التأمين وكل حي يروح لحاله. وبيجي هون يعدي الخط بتزعق له وري وبتقول له اوعى تعدي، لو عديت هبلغ الشرطه. وبتعلق يافطه تكتب عليها بيت وري وبتسيبه وتخش اوضتها، ولازم طبعا ترزع الباب. وبيجي تاني يوم وبيكون هون مع فرقته في البار، وبعد ما الحفله ما بتخلص بيقف يتكلم مع اصحابه بيسالوه انت عملت ايه في الحوار بتاعك مع وري؟ بيرد هون عليهم للاسف مش عايزه تسيب البيت وتمشي وانا مش عارف اعمل ايه. بيرد عليه واحد من اصحابه طب وانت هتعمل ايه دلوقتي؟ انت كده مش هتعرف تجيب بنات الشقه، الواد طلع خارب الدنيا واحنا ما نعرفش هما الرجاله كده. وبنيجي لوري وهي راجعه من الشغل وبتدخل الشقه وبتنادي في حد هنا، وبيكون هون لسه مع اصحابه، فبتدخل النص بتاع هون وطبعا بتلاقيه عايش في زريبه. وبتخش المطبخ وبتشوف المواعين وبتقول الحيوان هو مش واخد باله اننا قاسمين المطبخ بالنص، المفروض يغسل المواعين اللي بياكل فيها. وبتتعصب وتقعد تخبط في الحلل. ومره واحده كده بيظهر هون وهو لافف فوطه حوالين وسطه معرفش يجيه منين ولحق دخل خدش يلا ما علينا. وتتعصب وري وبتقول له ما تمشيش ليا في الشقه كده، انت مش واخد بالك اننا انفصلنا ولا ايه؟ اتكسف على دمك وروح البس حاجه. هون بيرد عليها بقول لك ايه ده بيتي البس اللي
البسه واعمل اللي اعمله، لو مش عاجبك اتكلي على الله من هنا. بترد عليه وري وهي متعصبه، انت بتطردني تاني؟ ده بيتي زي ما هو بيتك، اديني فلوس التامين بتاعتي وانا امشي، غير كده انا قاعده زي لحد ما ناخد التامين من صاحب الشقه. بيسيبها هون وبيخش على المطبخ يفتح التلاجة، بيلاقي شويه مكرونه سباكيتي وبيقول لنفسه قشطه قوي، ده انا جعان موت، اي حاجه وخلاص. بتشوفه ورا وبتجري عليه، سيب الاكل ده انا شاريه بفلوسي، والله ما عندك دم، وبتنتش منه طبق. هو بيبص لها ومستغرب، انت بتاخدي مني الاكل يا بقى كده يعني؟ بتبص له وري وبترد عليه، من هنا ورايح اوعى اشوفك تلمس الاكل بتاعي تاني. وبعدين انت مستغرب ليه؟ هو مين اللي طول عمره بيصرف ويجيب الاكل؟ بالمناسبه الترابيزه اللي انت اديتها لصاحبك ترجعها ماشي، وبيسيبه وتخش اوضتها، ولازم طبعا ترزع الباب في وشه. وبيقف هون مصدوم، هو بيقول لنفسه دي خدت الاكل هاكل انا دلوقتي. وبتخش ورا اوضتها وبتفتح كتاب وبتقول لنفسها انا لازم اعرفه ان انا بنت مش سهله. وفجاه بتسمع صوت جاي من بره وبتقول ايه ده، وبتفتح الباب وبتخرج الصاله، بتلاقي هون جايب صحابه بتوع الفرق لحمه مشويه والدنيا خربانه. وبيجي صاحب هون بيقول له وري مساء الخير يا جميل، اخبارك ايه؟ ترد عليه وري مساء النور. وبتنادي وري على هون وبتقول له انت بتعمل ايه ومين اللي جاب دول هنا؟ بيرد عليها هون انت مش كنت عاوزه الترابيزه؟ كلمتهم يجيبوها، وبالمره يجيبوا لنا اكل حلو نتعشى بيه، عندك مشكله ولا حاجه؟ بتتنح وري كده وتقول في سرها لحمه يا ابن المحظوظه يا فوزي. وينط في الكلام صاحب هون وهو شكله عيل لزقه وبيقول لها تاكلي معانا؟ بيقوم هون خبطه في كتفه وبيقول له تاكل ايه؟ تعالى هنا. بيبص هون لوري وهو رافع راسه لفوق، معلش احنا جايبين لحمه على قدنا، لو جعانه روحي كلي طبق المكرونه بتاعك. وبنشوف واحده من اللي معاه وهي بتاكله ببقه وبتدلع عليه، طبعا وري واقفه هتولع وبتعمل نفسها مش فارق معاها ومش واخده بالها. وبعدين بتقول لهم بالهنا والشفا لكم سعيده مع ابتسامه صفرة كده، وبتخش اوضتها من غير ما ترزع الباب وراها. وبتفضل تقول لنفسها هما بيعملوا كده علشان يغزوني. بتسكت للحظه وتقول ريحه اللحمه جامده قوي، انا جعانه قوي. وبعدين بتسكت للحظه الواطي الندل ازاي بيجيب بنات البيت. وبعدين بنسمع صوت اصحابه وهم خلاص ماشيين، وبيخرج هون يودع اصدقائه، وبتخرج وري البلكونه تشوفهم، بتلاقي اصحابه مشيوا وهو واقف بيشرب سيجاره قدام البيت في الهوا. فبتنادي وري عليه تعالى عاوزاك، فبيقول لها ثواني هخلص السيجاره واطلع لك. فبتقول له سيجاره ايه وزفت ايه، اطلع عاوزاك. بيطلع هون لوري وبيقعدوا على الترابيزه، وبتبدا وري الكلام وبتقول له بما اننا اتفقنا اننا نعيش في بيت واحد مش المفروض تكون متعاون معايا؟ انا عاوزاك تكبر كده وتفكك من شغل العيال ده. رد عليها هون نعيش فين واتفقنا على ايه؟ انا ما اتفقتش معاكي على حاجه. بترد عليه وري انت عندك حق، انا اصلا مش طايقه ابص في وشك، وعلى العموم انا مش هسيب البيت. بيرد عليها هون بصوت عالي نعم يا اختي. بترد عليه وري الله ينعم عليك يا حبيبي، انا صرفت على البيت ده زي ما انت صرفت ويمكن اكتر. وبتسكت اللحظه كده وبتكمل كلامها على فكره انت لو عملت اللي انت عملته ده تاني النهارده انا هجيب لك الحكومه، ولو مش عاجبك شوف لك حل تاني. بيرد هون عليها بصوت عالي نعم يا اختي. بترد عليه وري الله ينعم عليك يا حبيبي، انا صرفت على البيت ده زي ما انت صرفت عليه ويمكن اكتر. وبتسكت اللحظه وبتكمل كلامها على فكره انت لو عملت اللي انت عملته تاني النهارده انا هجيب لك الحكومه، ولو مش عاجبك شوف لك حل تاني. وبتسكت اللحظه وبتكمل كلامها، وبما ان مفيش حل تاني فده اللي موجود. بيرد هون وهو مش عارف يقول حاجه وبيقول لها ماشي مفيش مشكله. بترد عليه وري سمعت اسم الحكومه جبته ورا ناس تخاف ما تخشيش. بتطلع وري ورقه وبتديها لهون تقول له خد يا استاذ. بياخد هون الورقه وبيقول لها ايه ده كمان؟ بترد وري عليه القوانين اللي هتمشي عليها من اللحظه دي. بياخد هون الورقه ويبدا يقرا القوانين. اولا محدش يخش اوضه التاني، ثانيا ممنوع حد يستخدم حاجه التاني، ثالثا كل واحد ينظف مكانه واللي ياكل في طبق يغسله، رابعا ما تمشيش ليا ملط في الشقه مش فيلة ابوك هي، خامسا ممنوع تغني وتعمل لي حفلات في الشقه، واخيرا وده الاهم ممنوع بنات تخش الشقه. هون بيخلص قراءه ويبص لوري ويقول لها الكلام ده مش هيمشي معايا. بيمسك قلم ويكمل كلامه انا راجل فنان والغناء ده اكل عيشي وبيشرب على البند ده. بترد وري عليه خلاص تغني في اوضتك وتوطي صوتك انا مش عاوزه ازعاج. ولسه هيقول وان صوتي كان حاجه كبيره بالنسبه ليكي بتقطع وري انا قلت الكلام ده امتى؟ انا مش فاكره اني قلت كده. بيمسك هون القلم تاني وبيشرب على البند الاخير بتاع البنات وبيقول لها دي حياتي الشخصيه وانا راجل سنجل دلوقتي مع ابتسامه صفرة كده. وتكون حلقتنا النهارده خلصت كده، ونكمل في فيديو تاني ان شاء الله. ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناه.